السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة ديليس الوزل. اليوم إن شاء الله وصفة جديدة، اقتراح جديد. غادي نشوفوا مع بعضياتنا واحد التورتة بمذاق الليمون الحامض اللي كتجي جد رائعة، من الجينواز حتى الكلاصاج ديالها الأخير. غادي نشوفوا المقادير وطريقة التحضير ديال التورتة الرائعة جدا مع بعضياتنا. نخليكم على فيديو فرجة طيبة. إذا بسم الله على بركة الله. غنبدا دائما بالمرحلة الأولى لتحضير هاد التورتة، هي لاجينواز. عندي 5 البيضات بدرجة حرارة المطبخ. دائما البيض في لاجينواز خصو يكون بدرجة حرارة المطبخ، والقاعدة كتقول لكل بيضة غادي كنحتاجو لكل بيضة 30 غرام ديال السكر سنيدة و30 غرام ديال الدقيق الأبيض الفورس. أنا عندي 5 البيضات، إذا عندي 150 غرام ديال السكر سنيدة و150 غرام ديال الدقيق الأبيض الفورس. عندنا رشة ملح كذلك لتصحيح الذوق. عندي 2 أكياس ديال السكر فانيلا من فئة 15 غرام، وكيس ديال بيكين باودر من فئة 8 غرام. اختياري ماشي ضروري. انا غنحضر هنا 2 ديال لي جينواز بنفس المقادير. غنحضر هذه لاجينواز الاولى وغادي ندير ثاني كذلك جينواز الثانيه. دائما لنجاح لاجينواز خصنا الطراب الكهربائي. كنوضع البيض ديالي في الطراب الكهربائي مع السكر ورشه ملح وسكر فانيلا. غادي نخدم الطراب الكهربائي على سرعة بطيئة في الأول، ومن بعد كنديرو في أقصى سرعة، يعني كنعليلو السرعة ديالو حتى الاخر، وكنخلي البيض يتخدم مزيان مع السكر والسكر فانيلا حتى كيتضاعف الحجم ديالو 3 حتى ل 4 المرات، وكتكون واجد عندنا الخليط ديال البيض والسكر كيعقد وكيبيض اللون ديالو. فبمجرد ما كيعقد لي الخليط وكيرجع هكا على هذا الشكل هذا بيض وخاتر بحال شي كريمه، صافي كنحبس الطراب الكهربائي. هانتوما شتيو الخليط كيعاقد. في هذه المرحله كنغربل الدقيق على دفعات، الدفعه الاولى والدفعه الثانيه، يعني 2 دفعات. هو الخميره الحلويات البيكين باودر، وكنخلط دائما من تحت للفوق باش ما نزلوش البيض اللي طربنا. هنا كنضيف الدفعة الثانية ديال الدقيق مع الخميرة الحلويات. كنغربلها دائما فوق الخليط ديال البيض والسكر، وكنخلط بنفس الكيفية. فبمجرد ما كينسجم لي الخليط الدقيق مع البيض، كناخذ الصينيه اللي كتدخل الفرن، دهنتها قليل من الزبده ولبستها بالورق ديال الطهي، وكنفرغ فيها الخليط. كنحاول نقادو في الصينيه. كنخبط الطاوه ديالي القليل فقط فوق سطح العمل. كنكون مسخنه الفرن على درجه حراره 180 درجه، النار من التحت فقط، الصينيه كنديرها الفوق. كتاخذ معنا واحد 15 دقيقه في الفران. لاجينواز ديالنا طابت هكا، خصها تكون بهذا اللون الذهبي، كتجي خفيفه بزاف. هانتوما شتيو كتجي جد رائعه. انا عاود عجنت واحده اخرى بحال اللي قلت لكم. المرحله الثانيه ديال تحضير هاد التورته هي غنحضر واحد الكريمه ديال الحامض، هي الاولى، وغادي نخلطها مع الكريم شونتي باش غنكون واحد الكريم دبلومات. عندي 4 البيضات، عندي 170 غرام ديال السكر سنيده، 2 ملاعق كبيره ديال مبشور الليمون الحامض، كذلك 2 ملاعق كبيره ديال بودره الكاستر او كريم باتيسير، يمكننا نعوضوها بالنشا. عندي 150 ملي ديال عصير الليمون الحامض، 150 ملي ديال الماء. هادو هما المقادير. غادي نخلط، وعندي النكهه ديال الليمون الحامض يمكن الاستغناء عنها. عندي واحد 4 ديال البيضات غنديرهم في الاناء اللي غنشتغل فيه. غادي نخلطهم القليل فقط بالفوي. كنخلطو غير بالفوي. كنضيف السكر سنيده 170 غرام قلنا. كنستمر في الخلط حتى كذوب لي شويه السكر سنيده، لان الكريمه غنوضعها فوق النار كلشي غيذوب. كنوضع كذلك 150 ملي ديال العصير ديال الليمون الحامض. ضفت كذلك داك الكاس الماء وكنستمر في الخلط. غنضيف هنا مبشور ديال 2 معالق ديال الليمون الحامض، كذلك غنضيف دوك 2 معالق ديال بودره الكاسترد او كريم باتيسير. غادي نحرك مزيان حتى كتنسجم مع السائل. بمجرد ما كتنسجم لي جميع العناصر، ضروري خصني نصفي الكريمه خصني نصفي هذا الخليط هذا عفوا.
غادي نصفيه باش كنتفادى دوك القشور ديال الليمون الحامض، وكذلك الا بقات معقده شي حاجه ديال بودره الكاسترد خصها تصفى. صافي كنصفيه مزيان. غادي نوضع الكاسرونه ديالي فوق النار مع التحريك المستمر حتى كتعقد الكريمه ديالنا. بمجرد ما كيبدا يتقلي الخليط كنضيف واحد نصف ملعقه ديال نكهه الليمون الحامض، وكنستمر في الخلط حتى كيعقد الخليط. بمجرد ما كتعقد لي الكريمه كنضيف واحد 2 ملائق كبيره ديال الزبده الحيوانيه، تقريبا واحد 60 غرام، كندوبها في وسط الخليط محدو سخون. صافي وكنوضعها في واحد الاناء اللي غندخل للثلاجه باش خصها تكون بارده تماما، وكنغطيها بالبلاستيك الغذائي فوق الوجه ديالها باش ما كتكونش ديك القشره. ضروري كاع الكريمات اللي كيطيبوا فوق النار غادي نحتفظوا بهم في الثلاجه، خصنا نغطيهم على الوجه ديالهم بالبلاستيك الغذائي. فلتحضير الكريمه الشونتي انا خديت الكريمه السائله، خديت هاد الماركه هالطه، خديت 3 العلب من هذه فيها 200 ملي، خديت 600 ملي. غادي نوضعها في الطراب الكهربائي حتى تكون معايا الشونتي، ونتلاقاو باش نكملوا بقيه التحضير ديال الكريمه. بمجرد ما كيتكون معنا الشونتي على هذا الشكل هذا كتكون عندي الكريمه ديال الليمون الحامض بردات في الثلاجه، نحركها فقط القليل بالملعقه، وكنبدا نضيفها على الكريمه ديال الشونتي على دفعات ماشي مره واحده، غنضيف على دفعتين ولا 3. كنضيف واحد الكميه ونخلط كذلك حتى كينسجم الدفعه الاولى مع الكريمه الشونتي، عاد كنضيف الدفعه الثانيه. هنا فين كنكونوا واحد الكريم دبلومات بنكهه الليمون الحامض، كتجي جد رائعه. الشكل النهائي ديال الكريمه ديال الشونتي مع الكريمه ديال الحامض رجع لهذا الشكل هذا. كنحتفظ بها جانبا بما وجد الطبقه المقرمشه. بالنسبه للمرحله الثالثه ديال هاد الطورطه غادي نحتاج لواحد الطبقه المقرمشه. عندي 100 غرام ديال الفيتي المحضر في البيت، كذلك عندي 100 غرام ديال اللوز اللي حمرته في الفرن وهرمشته على هذا الشكل هذا كيبقى هكا غليظ، كذلك عندي 100 غرام ديال الجوز او الكركاع اللي سخنته قليلا في الفرن وهرمشته حتى هو على هذا الشكل. عندي 150 غرام ديال الشوكولاته السوداء الغيش اللي فيها 70% من الكاكاو، نسبة الكاكاو شوية تكون عالية. كذلك عندي واحد 100 غرام ديال البخاليني اللي اشتريته جاهز ما حضرتوش في البيت. اما الفويتين فكنت حطيت لكم الوصفة في بداية القناة، الا بغيتو نعاود نحط لكم مرة اخرى نعاود نحط لكم مرة اخرى. كبداية غادي ندوب الشوكولات في حمام مريم، وغادي نتلاقاو باش نكملوا بقية التحضير ديال الطبقة المقرمشة. فكنوضع الفويتين كذلك اللوز والجوز في واحد الاناء اللي غنشتغل فيه. غادي نضيف ديك 100 غرام ديال البخالينات تقريبا واحد 2 ملائق كبيره. ان شاء الله في وصفات مقبله نحضروا هذه الوصفه ديال البخالينه في القناه. غادي نخلط الخليط ديال المكسرات مع البخالينه حتى كينسجموا مزيان. فبمجرد ما كيتلبس لي البخالينه بالمكسرات ديالي كنضيف كذلك ديك الشوكولاته. انا استعملت الشوكولاته السوداء اللي غيش كما قلنا، يمكن لكم تستعملوا الشوكولاته بالحليب الجيده طبعا. غادي نحاول نلبس هاد المكسرات بهذا الشوكولات، لان الشوكولات هو اللي كيحافظنا على القرمشه ديال هاد المكسرات. واخا كندخلوها المجمد ولا شي حاجه ما كتبقى دائما محافظه على القرمشه ديالها. غادي نلبس كاع المكسرات ديالي بهاد الشوكولاته وصافي. دابا غندوز باش نمونطي الكاطو ديالي. عندي كاع المراحل اللي حضرنا كلهم واجدين. فكما قلنا عندنا كاع المراحل واجده. عندي لي دو جينواز هما مصاوبين، عندي كذلك الطبقه المقرمشه. حضرت واحد السيرو درت فيه واحد 4 الكؤوس ديال الماء، الكاس دائما العبار بكاس الانبه، ضفت عليهم كاس ونصف ديال السكر سنيده، وضفت كذلك قشور الحامض وخليتهم فوق النار واحد 10 دقائق من بعد الغليان. عندنا كذلك الكريمه ديالنا واجده، وعندي واحد الاطار هكا اللي كيتحل من الجناب اللي غناخذ به العبار ديال الطورطه ديالنا. فوضعت لاجينواز ديالي في الاطار اللي فيه 31 على 36. ضروري خصني نسقي لاجينواز ديالي مزيان مزيان، لان كنعرفوا لاجينواز كتحضر بدون مواد دهنيه، فخصنا نسقيوها مزيان باش كتجينا رطبه وهشيشه. فملي كنسقي لاجينواز كنوضع واحد الطبقه رقيقه ديال الكريمه فوق لاجينواز، لانني غنوضع الطبقه المقرمشه فوق الطبقه الكريمه، فما نكثروش الكريمه في الاول. صافي كنبقى نوضع الكريمه وغادي نطيليها عفوا فوق لاجينواز ديالي بهذا الشكل هذا حتى كنسويو السطح.
كنوضع الطبقة المقرمشة فوق ديك الطبقة الكريمة اللي درنا. اللي ما بغاش يدير الكريمة يدير الطبقة المقرمشة هي الأولى فوق لاجينواز ممكن. أنا كنفضل ندير شوية د الكريمة ونضغط على الطبقة المقرمشة باليد ديالي باش كتلصق مع الكريمة وكتثبت. فكنوضع واحد الطبقة خفيفة كذلك ديال الكريمة فوق الطبقة المقرمشة، وغادي نوضع لاجينواز الثانية فوق الكريمة. كنحيد ديك الطبقة اللي محمرة ديال لاجينواز صافي، كنسوسها من داك التفتات ديالها وكنزلها فوق الكريمة وكنضغط شوية باليد ديالي باش كتماسك لاجينواز مع الكريمة بهذا الشكل هذا. فكنعاود نفس العملية، كنسقي لاجينواز ديالي الثانية كذلك بالسقوة ديالنا، كنسقيها مزيان مزيان بهذا الشكل هذا. ملي كنسقي لاجينواز ديالي كنعمل طبقة ثانية ديال الكريمة فوق لاجينواز وكنحاول نقادها ونسوي السطح ديالها مزيان بهذا الشكل هذا. ملي كنقاد الكريمه فوق الطورطه ديالنا غادي ندخلها المجمد على الاقل 6 ساعات، وانا كنفضل تبات ليله كامله، انا غنخليها ليله كامله في المجمد. فلتحضير الطبقه الاخيره اللي هي الكلاصاج اللي كيكون فوق الطورطه غادي نحتاج لواحد 300 غرام ديال الشوكولا ابيض، كذلك 300 ملي ديال الكريمه الطريه يمكننا نعوضوها بالحليب، عندي 70 غرام ديال الجليكوز و70 غرام ديال الناباج، وكذلك واحد 8 ديال الاوراق ديال لا جيلاتين اللي غادي نوضع في الماء البارد دابا حالا. كنحتاج كذلك النكهه ديال الليمون الحامض اللي كتكون فيها اللون الاصفر. غادي نوضع الشوكولاته في الكاسرونه عفوا، غادي نضيف لها الكريمه السائله، غادي نضيف كذلك الجليكوز والناباج، غادي نوضع الكاسرونه فوق نار متوسطه، وغادي نخلي الكل حتى ينسجم ويذوب لي الشوكولاته. فبمجرد ما كيذوب الشوكولاته وكتنسجموا جميع العناصر كنحيدو من فوق النار بدون ما كنخليه يغلي. كنضيف الوريقه ديال الجيلاتين بعد ما كنعصروهم مزيان من الماء، وكذلك كنضيف هاد النكهه ديال الليمون الحامض. ضفت انا داك الحكيك كامل وكنبقى نحرك مزيان حتى كينسجموا جميع العناصر، وغادي نصفي الخليط ديالي. الوريقه ديال الجيلاتين غير مجرد ما كنضيفهم في الخليط هو سخون كيذوبوا. غادي نصفي الخليط ديالي بواحد الصفايه رقيقه ونحتفظ به جانبا حتى يبرد شويه. في هذه الاثناء غنجبد الطورطه من المجمد، فكنخرج الطورطه ديالي من المجمد وكنحيد لها الاطار، وغادي نحاول نفيني هاد الجوانب ديالها بالكريمه. صافي كنبدا ندوز الكريمه ديالي المتبقيه في الجوانب على هذا الشكل هذا حتى غنكملها كامله، وغندوز عليها اللوز ايفيلا محمر في الفرن. كناخذ داك اللوز ايفيلا كندوزو في الجوانب على فوق الكريمه، والتزيين دائما كيبقى اختياري، يمكن لكم ديروا فيرميسيل ديال الشوكولات. عملت كذلك الكريمه في الجبن الحلواني وكندوزها هكا في الجوانب بهذه الطريقه هذه. نتوما بغيتوا اي طريقه ممكن ديروها، يمكننا نديروا دوائر، يمكننا نديروا علامات استفهام كذلك، يعني الطريقات بزاف باش كنزينوا الطورطات. فملي كنتهي بتزيين الطورطه ديالنا من الجوانب بالكريمه كيكون الكلاصاج عفوا ديالنا دافي بارد ماشي دافي سخون، وضروري خص الطورطه تكون مجمده يعني مخرجينها من الكونجيلاتور. كنكب عليها داك الكلاصاج وكنخليها حتى تبرد. هنا كيكون الكلاصاج ديالنا جمد على الطورطه. خديت الشوكولاته اللي كتكون غير شذوبتها في حمام مريم ودرتها في البلاستيك الغذائي وخليته نكمش شويه باش عطاتني هاد الخطوط على هاد الشكل هذا. كنقطعها عشوائيا وكنغرسها في هذا الجنب ديال الطورطه على هذا الشكل هذا. كذلك خديت العقيق الاصفر وكنرميه كذلك عشوائي فوق الطورطه ديالي، والتزيين دائما كيبقى اختياري وحسب المقدره ديال كل شخص. صافي كيكون هو هذا الشكل النهائي ديال الطورطه ديالي. فهنا غادي نوري لكم طريف كيفاش جا من الداخل.
هانتوما شتيو كيفاش كتجي جد رائعة. كتجي كذلك حتى الطبقة المقرمشة واضحة فيها مزيان، طبقة الكريمة اللي درنا كتجي رائعة وهائلة جدا وبنينة بزاف بمذاق الليمون الحامض. هانتوما شتيو من الداخل كيفاش كتجي واضح كله من الطبقات. فكنكون وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى الاقتراح ديال اليوم يعجبكم وينال الاستحسان ديالكم، ونتمنى كذلك تجربوا هاد التورته الرائعه جدا مذاقا وشكلا، لان فعلا المزيج اللي درنا ما بين كريمه الليمون الحامض وكريمه الشونتي كيجي جد رائع وكيجي بنين بزاف. فنخليكم على خير ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم.